ايه الوضع اللي احنا فيه؟ ان نبقى موجودين في مسابقة مهرجان الفنون المسرحية، في مهرجان الفنون المسرحية نبقى موجودين مهرجان الفنون المسرحية للعام الدراسي 2014. المهرجان ده بيختاروا فيه اهم الاعمال على مستوى الدقهلية. نبقى احنا موجودين نمرة 2 كده، محاكمة الاذون بعد عودة المستطيل، نبقى موجودين احنا الاثنين كده في عمل خاص ب عمل خاص ب المناهج، مسرحية المناهج. ده في حد ذاته انجاز، ان احنا نبقى موجودين قدام لجنة القاهرة مرتين متتاليتين السنة دي، ده انجاز. ان احنا كلنا نبقى نعرض العمل بتاع محاكمة الاذون ده ونتميز فيه ونرتقي بالاداء، ده انجاز. ان احنا نبقى نتعرف، طبعا احنا تعرفنا ودخلنا الكارير ده خلاص. يعني احنا دلوقتي بقينا بنتكلم المخرجين التانيين، اتعرفنا عليهم، بقى في ود وصداقة، وبقى في تبادل للآراء والخبرات والزيارات. يمكن كنت لسه من يومين عند الأستاذ يسر الصباغ في زيارة له، وشوية برضو بعد كام يوم هنروح أستاذ وليد حسنين برضو كزيارة لتبادل الخبرات. يعني المهم بقى وجودنا على الساحة الإقليمية موجودين وبكفاءة، وبقى يحسب لنا حساب. بقت اي لجنة دلوقتي داخلة على عمل فيها رياض الصالحين تبقى عارفة ان احنا ان هي داخلة على عمل لجمهوري. احنا داخلين دلوقتي الجمهوري ولن نتنازل عن الجمهوري. طيب طبعا انا عارف ان موضوع التجهيزات التدريبات اللي كانت على المسرح كانت خدت وقت كبير جدا مننا، انا عارف، بس اعتقد والكل يعرف ان احنا ما كناش بناخد تلميذ او تلميذة من حصتها على بقدر الامكان. يمكن بس الايام بتاعت المسابقات دي اللي كانت فيها يعني عدم التزام بالحضور، وده طبيعي لان طبعا كانت المسابقة خارج المدرسة وكانت فيها بعض الوقت الضائع اكيد، بس طبعا يعني كان وقت قليل جدا لا يتجاوز 3 ايام يمكن على مستوى الفصل الدراسي الثاني كله، هو 3 ايام اللي كانت فيه المسابقات، وغير كده كنا بنشتغل في فترات الراحة. طبعا انا عارف ان كل اللي اشتغل معانا، كل الكاست اللي معانا حب المسرح، حب العمل المسرحي، حب الاداء المسرحي، وده سر تميزنا. يعني احنا تميزنا في الاداء المسرحي لان اللي كان بيشتغل فعلا كان حابب الادوار بتاعته. بشكر تاني كل اللي اشتغل معانا، بوعدهم ان شاء الله ان الاحسن جاي، وبوعدهم ان دايما بحافظ على حقوقكم، وبوعدكم زي ما قلت لكم اني بتبنى اي موهبة بتبقى موجودة. الرسالة دي كانت للمسرح ولطلبة المسرح ولكل من عمل في المسرح، وعشان كده انا مش عايز ادخل في يعني انشطة اخرى او مجالات اخرى، انما انا كانت الرسالة ديت كانت رسالة الى طلبة المسرح اهنئكم فيها بالانجاز الكبير اللي اتحقق على ايديهم، وهو الوصول الى التنافس الجمهوري. طبعا انا مش هسيبهم زي ما قلت، انا طبعا هتبناهم، واي حاجة تحتاجوني فيها سواء حتى بعد ما تسيبوا المدرسة انا معاكم، لن اترككم. لو انتوا عندكم رغبة في انكم تكملوا المواهب اللي عندكم رغبة في انكم تكملوا المسيرة دي، ان شاء الله انا هتلاقوني لن اخسر معاكم نهائيا. وبشكركم جميعا. طبعا بقى اتمنى لكم التوفيق. احنا خلاص خلصنا السنة دي 2014، ناقص بقى ان احنا ان شاء الله بقى نلتفت بقى للدراسة بقى في الجزء المتبقي من السنة. وبالتوفيق وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.